هذا الفيديو أسئلة عن الكتلة والوزن. خلنا ناخذ أول سؤال. تبلغ كتلة كتاب على الأرض 1 كيلوغرام، وكم وزنه على الأرض؟ صف كتلته ووزنه مقارنة بالأرض عندما يكون على سطح القمر، حيث شدة المجال سدس جاذبية الأرض. باء كوكب المشتري، حيث شدة الجاذبية 2.5 ضعف جاذبية الأرض. فأول شيء راح نسوي إن نجيب قوة الوزن على الأرض، والقانون mg حاصل ضرب الكتلة بالجاذبية. الكتلة معطيني لازم تحفظها إن هي 10 نيوتن على الكيلوغرام. فإذن خلونا نعوض. الام هي 1 والجاذبية 10، فإذن وزن الكتاب على الأرض 10 نيوتن. الحين هو يبي وزنه على القمر. عشان نعرف وزن على القمر أول شيء لازم نعرف مقدار الجاذبية على القمر، فلازم نحسبها أول. هو قال لي إن شدة مجال الجاذبية على القمر هي سدس جاذبية الأرض، فجاذبية الأرض هي 10 وسدس يعني راح نضربها ب1/6. فهذا راح يعطينا، ما راح يعطينا جاذبية الأرض، راح يعطينا جاذبية القمر. فهذا راح يعطينا 1.67 نيوتن على كيلوغرام، وهي نفسها متر على مربع الثانية. الحين نبي نوجد الوزن، نفس القانون. الوزن على القمر هو حاصل ضرب الكتلة بالجاذبية، لكن جاذبية القمر الكتلة 1 ما تتغير، سواء هي على القمر أو على المريخ أو على أي مكان آخر، لأن كمية المادة نفسها ما تتغير بتغير الكوكب. أما جاذبية القمر طلعناها 1.67، فهذا راح يعطيني 1.67 نيوتن. قارن بين الاثنين راح تشوف أن قوة الوزن على القمر أخف بكثير من على الأرض. فأنت لما تكون بالقمر وتمسك هذا الكتاب راح تحس أنه خفيف بكثير من الأرض. فالكتلة ثابتة لكن الوزن يتغير مع تغير الكوكب لأن الجاذبية اختلفت. الحين خلينا نروح على كوكب المشتري. فأول شيء لازم نحسب جاذبية المشتري. قال لي أن جاذبية المشتري هي 2.5 من جاذبية الأرض، فجاذبية الأرض هي 10، راح نضرب 10 هذه ب2.5، فراح يعطينا 25 نيوتن على كيلوغرام. الحين نقدر نعوض، فراح نقول أن الوزن عند المشتري هو حاصل ضرب الكتلة بالجاذبية، جاذبية المشتري. فإذن الكتلة 1 والجاذبية 25، فهذا راح يعطيني 25 نيوتن. لاحظ أن قوة الوزن عالية جدا. الكتاب راح يسقط على الأرض وينجذب إلى الأرض وما راح تقدر ترفعه، لأن قوة التفاعل بين الكتاب وأرض المشتري عالية جدا، فأنت ما تمتلك القوة الكافية لرفعه مثل ما ترفع على سطح الأرض. تبلغ كتلة المسبار مارس روفر بلس 533 كيلوغرام. احسب الوزن على سطح الأرض. انطلق المسبار إلى المريخ، حيث تكون شدة مجال الجاذبية 38% من جاذبية الأرض، فكم يبلغ وزنه هناك؟ علما بأن الجاذبية على المريخ 3.7 نيوتن على كيلوغرام. الكتلة قال إن هي 533 كيلوغرام، أما الجاذبية على الأرض
هي 10 نيوتن على كيلوغرام. فA يبي الوزن على سطح الأرض. راح نقول إن الوزن على سطح الأرض هو حاصل ضرب الكتلة بشدة الجاذبية الأرضية. فالكتلة هي 533 كيلوغرام، أما شدة مجال الجاذبية 10 نيوتن على كيلوغرام. لاحظ أن الوحدات هذه تروح مع الوحدة هذه ويتبقى عندي نيوتن، وهذا هو المطلوب. راح يطلع عندي الوزن 5000. أول شيء لازم نحسبه هو جاذبية المريخ. قال لي إن هي 38%. 38% يعني تنكتب بهالطريقة هذه من جاذبية الأرض، وجاذبية الأرض هي 10. فإذن بهالطريقة نقدر نحسب جاذبية المريخ. لما تحط كل هذا بالآلة الحاسبة راح يطلع لك 3.7 نيوتن على كيلو، هو كتلته بجاذبية المريخ. فإذن الكتلة 533 كيلوغرام، وجاذبية المريخ 3.7 نيوتن على كيلوغرام. لاحظ أن الكيلوغرام راحت مع الكيلوغرام ويتبقى عندي نيوتن، هذه هي وحدة قوة الوزن. فإذن هذا راح يعطيني 1972.1 نيوتن. جهاز اللاسلكي كتلته 20 كيلوغرام نقل إلى سطح القمر تيتان التابع لكوكب زحل، حيث بلغ وزنه 28 نيوتن. احسب قيمة جي على سطح القمر تيتان. نعرف أن القانون اللي هو W عند القمر تيتان تساوي الكتلة بالجاذبية، جاذبية القمر تيتان. لاحظ هو ايش معطيني. لاحظ انه معطيني الوزن اللي هو 28 نيوتن، ومعطيني الكتلة 20 كيلوغرام، ويبي الجي. فإذن خلينا نحط هذا بمثلث. الوزن فوق، تحت الام والجي، يصير تبدل بينهم لأن الضرب عملية إبدالية. لاحظ احنا نبي الجي، فنغطي الجي. راح نقول ان الجي اللي هي من كلمة جرافيتي حاصل قسمة الوزن على القمر تيتان وتحت الكتلة. فالوزن معطيني 28 نيوتن، أما الكتلة اللي هي 20 كيلوغرام راح تعطيك الوحدة نيوتن على كيلوغرام. فلما تحط هذا بالآلة الحاسبة راح يعطينا 1.4. هبط مسبار فضائي ياباني عام 2005 على سطح كويكب إيتوكاوا. تبلغ قيمة جي هناك 1.1 ضرب 10 قوة -4 نيوتن على كيلوغرام. احسب كتلة المسبار إذا كان وزنه على سطح إيتوكاوا قوة -5. نحط المعطيات. معطيني قيمة جي 1.1 ضرب 10 قوة -4 نيوتن على كيلوغرام، والوزن معطيني إياه 5.2 ضرب 10 قوة -5 نيوتن. المثلث يقول إن الوزن فوق والجي والأم تحت، يصير تبدل بينهم لأن الضرب عملية إبدالية. احنا نبي الأم، فراح نغطي. راح نقول إن الكتلة هي حاصل قسمة الوزن على الجرافيتي اللي هي الجاذبية، معطيني الوزن وأيضا معطيني الجاذبية.
لاحظ أن النيوتن تروح مع النيوتن ومقام المقام بسط، فهذا يصعد للأعلى، راح يعطيني أن الكتلة 0.47 كيلوغرام.